خوتي السلام عليكم. حادث غامض في مدينة عنابة. يعني خوتي اختفاء طفل اسمه عزو يبلغ من العمر خوتي 3 سنين. يعني الطفل هذا يسكن في المدينة الجديدة دراع الريش. الطفل اختفى يوم الخميس، نهار كامل هم الناس يفركتوا عليه، الحي كامل تجند، درك، شرطة، حماية المدنية، قاموا بالتفتيش في كل مكان، حوانت. الحل الوحيد اخوتي اللي داروه انهم يفركتوا الديار كل. امر هذا امر اخوتي. يعني بعد ما قدروا باش يفركتوا الديار كل، اليوم الجمعة لقاو الطفل عزو، لقاوه اخوتي في عمارة وفي طابق من الطوابق وفي دار فارغة. يعني لقاوه في دار فارغة اخوتي، مسكين كيف تحلبوا له يطل من الطاقة. يعني الحادثة دي يا خوتي حادثه غامضه. يعني طفل ما يبانش خلاهم برك. تشوفوا في طفل 3 سنين كيما راك تشوف في الصوره، ما ينجمش يهرب وحده ولا يدخل الدار، قفلين عليه. ça dépend واش صرا واش ما صراش، دوك نشوفوا كيما نقولوا حنا التحقيق واش راح يقول، والطفل المسكين واش راح يقول. بصح اخوتي لفت انتباهي كيما نقولوا حنا للناس اللي تما. يعني بعد ما العثور على عزو، شوفوا كيما نقولوا طريقه الدري الهمجيه، يعني نساء كبار وشياب يعيطوا بالطريقة هذه كانهم في انتخابات ولا الاحزاب. اخوتي كي كانوا يستغباو الشعب، كانوا يستغلوا الناس هذوما. باش abonner و j'aime و partage، ربي يكون الخير وتولهوا اولادكم.